اهلا بيك. اتعلمنا مع بعض في الفيديو اللي فات ازاي تعمل صفحة وتحط فيها كل الكورسات بتاعتك على نوشن. في الفيديو ده بقى عايزين نتعلم حاجة جديدة. دلوقتي انا كل كورس من ده بيبقى ليه حلقات. ازاي بقى اقدر اجمع كل الحلقات دي مرة واحدة بدل ما اتعب نفسي واخش على حلقة حلقة اخد الاسم بتاعها واخد اللينك واجي اضيفهم واحدة واحدة؟ هتلاقي طبعا الموضوع صعب. دلوقتي بقى في أداة سهلة جدا بتجمع لي كل الأسماء وكل اللينكات بتاعت قائمة التشغيل كلها، وأنا بس كل اللي أنا هتعب فيه إن أنا هحطهم في نوشن مرة واحدة. مش بس كده، كمان هنخلي الجدول بتاعنا على نوشن بالشكل ده، بحيث إن أنا كل ما هاجي أعمل كليك، لاحظ كده هنا معايا، كل ما هاجي أعمل كليك على كل حلقة أنا اتفرجت عليها هنلاقي الرقم ده بيزيد لحد ما الكورس يقفل معايا 100%. فبالتالي هقدر أعرف الكورس بتاعي أنا خلصت منه قد إيه. تعالى بقى نشوف هنعمل ده كله مع بعض ازاي. خليك معايا. كل اللي احنا هنعمله ان احنا هنستخدم اداة اسمها نو كودينج داتا سكرابر. تعالى كده هنفتح جوجل مع بعض ونكتب هنا نو كودينج داتا سكرابر اهي. طيب جميل، بمجرد ما انا فتحتها هنلاقي الاداة بتاعتنا هي اكستنشن على جوجل كروم. تعالى نفتحها مع بعض. كل اللي انت هتعمله ان انت بس هتيجي تعمل لها هنا اد. انا حاليا عندي ريموف لان انا ضفتها قبل كده. طيب بعد ما انا ضفتها هتلاقيها ظهرت معاك هنا. طيب افرض ما ظهرتش هتعمل ايه؟ هتدوس على العلامه ديت، واي اداه من دي مش ظاهره هتيجي بس تخليها باللون الازرق. يعني لو تلاحظ معايا كده مثلا اداه زي ديت لو انا عايزها تبان هدوس بس على البن دي هتلاقيها ظهرت معانا، مش عايزها هشيلها. طيب جميل، دلوقتي الاداه اللي انا محتاجها معمول لها بن فظاهره معايا هنا. طيب كل اللي انا هعمله بعد كده ايه؟ هنفتح قناة اليوتيوب بتاعتنا وهنخش على البلاي ليست علشان خاطر اجيب الكورس بتاعي. ادي البلاي ليست، الكورس اهوت، وندوس هنا على اسم الكورس. هنقفل ده دلوقتي مش محتاجينه. كل اللي انا هعمله ايه؟ انت لو تلاحظ معايا ان انا على نوشن مجمع هنا كل الاسماء بالترتيب. هنا ما هو نوشن، عمل حساب، شرح، ومكتبتي. هو ده اللي انا عامله هنا بالظبط. دي المقدمه وعمل حساب والشرح ومكتبتي ده بالظبط، فكلهم مترتبين. هنعمل احنا ايه بقى؟ هنيجي هنا هندوس على الاداه بتاعتنا. طبعا انت اول مره هتفتحها هتحتاج تدوس هنا عشان تعمل لوج ان. مجرد بس هتختار جوجل والموضوع اسهل مما تتخيل. بعد ما هتعمل لوج ان هتيجي هنا وتدوس على اوتو سكراب، تسيبها تحمل كده شويه. جميل، هتلاحظ بقى دلوقتي ان الكورس كله خضار وهنا جمع لي الداتا اللي انا محتاجها. كل اللي انا هعمله ان انا هاجي هنا وهعمل سيف داتا. جميل، هيحمل لي هنا ملف اكسل هنفتحه. دلوقتي انا معايا الداتا بتاعت الكورس بتاعتي كلها. كل اللي انا محتاجه ايه؟ محتاج هنا الاسم، ده اسم الحلقات بتاعت الكورس بتاعتي، ومحتاج لينك الحلقات، بس مش محتاج اكتر من كده. طيب تعالى بقى نفتح نوشن. هنفتح هنا مثلا نعمل واحدة جديدة. تعالى هنا ونسميه مثلا نوشن بالعربي. جميل، تعالى هنفتح هنا مع بعض. هنيجي هنا ونعمل فورورد سلاش ونقول له تابل. هنختار تابل فيو، هيفتح معايا التابل بالمنظر ده. هقول له هنا نيو داتابيس. تعالى نفتح دي بقى كده اكتر. كده هو عمل لي التابل اللي انا عايزه. انا هعمل ايه؟ انا دلوقتي كل اللي انا محتاجه ان انا هقف على الخليه ديت، وبعد كده هطلع منها بحيث ان انا اخليها معموله باللون الازرق كده. طيب هنرجع بقى تاني للداتا بتاعتنا. هنعمل كده سيلكت على الاسماء دي كلها وناخدها كوبي. بعد ما اخدها كوبي هنيجي هنا ونعمل بيست. طبعا الكوبي بكنترول سي والبيست بكنترول في زي ما ظاهر قدامك كده. طيب بعد ما انا عملت كوبي بيست هنلاحظ ان الاسماء الحلقات كلها نزلت مره واحده بقى، انا ما تعبتش في اي حاجه. طيب جميل، هنيجي هنا طبعا عايزين نضيف اللينكات. هنعمل هنا edit وهنقول له دي هتبقى عبارة عن اللينك، وهنقول له دي عبارة البروبرتي دي هنخليها URL. حلو جدا. بنفس الطريقة هنيجي هنا نعمل سيلكشن على اللينكات دي ناخدها كوبي، وهنيجي برضو نعمل كليك. بعد كده ندوس على ال ESC بحيث يطلعني بره. بعد كده نقول هنا ايه؟ نقول له paste. هنلاحظ بقى دلوقتي ان كل فيديو على اليوتيوب بقى معايا اسمه وكمان اللينك بتاعه. طيب جميل،
تعالى برضو هنعمل هنا واحدة جديدة ونخليها اسمها done، ونخليها عبارة عن تشيك بوكس. طيب هنعمل ايه؟ كل اللي انا هعمله دلوقتي، انا معايا الداتا كاملة، مجرد بس هخلي شكلها احسن شوية. فهنيجي هنا ونعمل فيو جديد وهنخليها عبارة عن ليست اهيت، بعد كده نقوله done. طيب وهي دي الليست اللي انا محتاجها. عايزين بس نعدل على شوية حاجات، هندوس بس من هنا وهنقول له انا عايز اعمل ايه. انا عايز تبين لي البروبرتيز ايه هي، عايز يبين لي اللينك بتاعها فهخليه هنا باين، وعايز كمان يبين لي التشيك بوكس ديت فبرضه هدوس عليها. نرجع تاني هنلاحظ ان دلوقتي التشيك بوكس بانت وكمان اللينك. طيب جميل، ايه كمان عايز اعمله؟ انا عايز اعمل لهم جروب. فهعمل ايه؟ هرجع تاني وهحط هنا كولوم جديد هسميه مثلا تايب اللي هو النوع، وهنيجي هنا نخليه سيلكت. بعد ما عملت كده هنرجع للفيو بتاعنا وهقول له هنا ادوس على الثلاث نقط، بعد كده من جروب هقول له انا عايزك تعملهم لي جروب بالنسبه للتايب، وبس كده. هنلاحظ بقى دلوقتي بقى عندي هنا عدد الفيديوهات دي، بس انا مش عايز عدد، انا عايز مجرد ما اجي اعمل تشيك على اي واحده من دي يحسب لي خلص منهم قد ايه وايه اللي فاضل. فهدوس هنا على الرقم دوت وهقول له هنا بريسنت للتشيكت، وهنيجي هنا نختار ونقول له على الضم. جميل جدا. هنلاحظ بقى دلوقتي بقى بيحسبها لي بالنسبه المئويه، مجرد بعمل هنا تشيك على اي واحده من دي هتلاقي الرقم بيزيد زي ما انت شايف كده معايا. الرقم بيزيد بيقول لي مثلا خلاص 26% من الكورس. بقعد بقى اعمل تشيك عليهم كلهم لحد ما يخلصوا. طيب انا دلوقتي ملاحظ حاجه، لو كنت انا قفلت الفيديو ده دلوقتي ما كنتش انت هتلاحظها. ايه هي بقى؟ ان دلوقتي اول حلقه عندي عمل حساب على نوشن، تاني حلقه شرح نوشن بعد التحديث. اللي انا عايز اوضحه لك ان دلوقتي الفيديوهات دي مش مترتبه، هي هنا في الفيو الاساسي مترتبين كلهم زي الفل، بس مجرد ما انا غيرت الفيو الفيديوهات دي الترتيب بتاعهم باظ، وطبعا احنا عايزين نرتبهم. فهنظبط الدنيا دي ازاي؟ هنرجع هنا تاني وهندوس هنا على البلس وهقول له دي انا هخليها عباره عن نمبرز، ده اختصار كلمه نمبرز، وهنقول له انا عايز البروبرتي دي تكون نمبر. كل اللي انا بس هتعب فيه ان انا هقول له دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 وهخلصهم بقى واجيلك. طيب جيت عند اخر واحده كتبتها هو سكت لوحده. طب انا كنت بعمل ده ازاي؟ انا بس مجرد عملت كليك على الخليه دي وكتبت ودوست انتر نزلني على اللي بعدها وهكذا. طيب انا عملت ده ليه؟ عشان لما ارجع لاي فيو بقى مهما كان الفيو مجرد بس هقول له رتبهم لي، يعني سورت بالنسبه لايه؟ بالنسبه للرقم. طب ascending يعني من صغير للكبير. هنلاحظ ان هما كده مترتبين بالملي. ده اول فيديو فعلا عندي هنا في البلاي ليست، وده تاني فيديو عندي في البلاي ليست، وكده الدنيا زي الفل. كل اللي عليا بس ان انا لو حابب اتفرج على الفيديو ده هاجي اعمل هنا كليك على اللينك بتاعه هيتفتح. اول ما انا اخلصه هعمل هنا تشيك وهو بقى هيحسب لي انا خلصت قد ايه. وبس كده. تعالى بس شويه حاجات هنظبطها مع بعض. التايتل ده انا عايز اعمل له هايد، وهنا مثلا عايزين نحط ايكون. انا عندي مثلا حاطط اكتر من ايكون، عندي الايكون بتاعت نوشن دي في الديسكتوب اهيت. كمان عايزين نحط كوفر، ابلود، وهنروح على الفايل وهنشوف مثلا انا حابب احط الكفر دوت اقول له اوبن. وطبعا كل الكفرز دي احنا عاملين حلقه ليها في الكورس. وبس كده، دي تقريبا كل حاجه انا كنت حابب اقولها لك النهارده. كل اللي احنا عملناه ان احنا بدل ما كان عندنا صفحه كبيره فيها بس اسم الكورس ومعلومات عنده، لا احنا كمان بقى عندنا جوه الكورس نفسه الحلقات بتاعه الكورس واللينكات بتاعتها، وكمان بيحسب لي انا خلصت منها قد ايه. فطبعا مفيش احسن من كده. اسيبك بقى تقعد تجرب ديت. لو حاسس ان الفيديو ده فعلا اخد مني شوية وقت فده لان انا بشرحه، مجرد بس ما انت هتجمع الفكرة هتلاقي الموضوع بقى سهل وهتعملها في كل الكورسات بتاعتك. اسيبك انت بقى تجربها. ولو اول مرة تتفرج علينا حابب اقولك ان ده فيديو من كورس كامل بنشرح فيه نوشن، هتلاقي قائمة التشغيل ظاهرة قدامك. اسيبك بقى تتفرج عليها. سلام.